أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. العلاء ابن الشخير رضي الله تعالى عنه، هذا رضوان الله تعالى عليه أخو سيدنا مطرف الذي أتينا عليه في الحلقة الأولى رحمه الله تعالى. كان رضوان الله تعالى عليه يقول: العافية مع الشكر أحب من البلاء مع الصبر. الآن البلاء ماذا يحتاج؟ صبر. طيب العافية تحتاج شكر، أكذلك أم لا؟ جميل. فهو يقول أن العافية مع الشكر أن تكون في عافية ليس في بلاء، تمام؟ أفضل، أعظم، أحب من أن تكون في بلاء وتصبر. ما معنى هذا الكلام؟ يقول سفيان الثوري رضي الله عنه يشرح هذا الكلام، يقول: وذلك لأن الله مدح سيدنا سليمان عليه الصلاة والسلام مع العافية. ماذا قال ربنا في حق سيدنا سليمان وقد كان في عافية رضي الله تبارك وتعالى عنه؟ قال: نعم العبد إنه أواب. نعم العبد إنه أواب. طيب يقول: وماذا قال الله عز وجل في حق سيدنا أيوب عليه الصلاة والسلام؟ وسيدنا أيوب كان في بلاء عليه الصلاة والسلام. قال أيضا سبحانه: نعم العبد إنه أواب. تمام؟ استوت الصفتان، نعم العبد لسيدنا سليمان وهو في عافية، ونعم العبد لسيدنا أيوب وهو في بلاء. هذا معافى وهذا ماذا؟ وهذا مبتلى. قال: فوجدنا الشكر. سفيان الثوري رضي الله تعالى عنه الإمام يقول: فوجدنا الشكر قد قام مقام الصبر. الشكر، ذكرت لك بداية أن العافية تحتاج إلى شكر والبلاء يحتاج صبر. طيب لطالما أن الشكر قد قام مقام الصبر، يعني أن أكون أنا في عافية وأشكر أفضل من أن أكون في بلاء وأصبر. تمام؟ فلما اعتدل قال: كانت العافية مع الشكر أحب من البلاء مع الصبر. لذلك أمرنا أن نسأل الله العافية، يعني أن تكون في عافية وتعرف قدرها. مش العافية يعني أن يكون الإنسان معافى في جسده، هذا جزء. في عافية يعني ما في بلاء، مثلا من مرض، من مثلا من ابتلاء بولد، من كذا من كذا، ابتلاءات من فقر، من كذا. لأن أكون في عافية وأنا أعرف قدرها وأشكر الله عليها، وقد وعدني الله المزيد عليها لئن شكرت، أفضل بكثير من أن أكون في بلاء، لأنني ربما تأتي علي بعض اللحظات لا أصبر. لذلك ينبغي أن نسأل الله العافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية يا رب العالمين، والحمد لله.